السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد وزردين رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون مختلف شوي. ليش؟ لأنه راح يكون في تحدي. التحدي باختصار يا عزيزي المشاهد إنه لازم ألعب ب loot الصناديق الأسطورية فقط. الصناديق هاي بتكون منتشرة حوالين ال map. راح أحط لكم خريطة بالمونتاج على أماكن تواجدهم. على العموم بدون ما نطول أكثر، لا تنسوا ال like ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد. وكود ال shop أهم شيء 3 حروف فقط. أنجولا فوق شيلا. أنا هون على اليمين يا حج. بتدعموني بشكل كبير وبس. يلا let's go. بسم الله. سوبر nice. لا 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 ايوه okay. الجميل. ما في غيري، ما في غيري. وين الكلب هذا؟ عشق يا كلب. وين هذا الكلب؟ موت بال zone. يا ربنا يا ربنا يا الله. هذا مش موجود، هذا كمان. ايوه يا رب يا رب يا رب. RPG، ال RPG مالوش طلقة، من وين بيجي طلق؟ يا رب موجود، بس هو موجود. حلو بسم الله. يا رب. SCAR. حلو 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 والله حلو. الله حظك. شو هذا النوع؟ ايش هذا؟ والله مسكين يا جماعة. لا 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 لا، هذا اللي ما اتفقنا عليه، هذا اللي ما اتفقنا عليه. حبيبي من شان الله انت ايش بدك؟ وين؟ الله الله حظي. هاي هذا اللي يعطينا منها. اهرب اهرب اول مرة، ليش ما هربت؟ طلع لوتو. اخذ بجي عشان يكون في كمان طلقة. لا اسكر لا. حبيبي. فوق. معاه سلام. دقيقة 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 حبيبي، لا ما تعملنيش سندويشة ليه؟ يا حبيبي الله ياخذكم متخلفين، الله ياخذكم. الله. والله ما لا والله. انضم. حرام مش فيه. القم. ما اجت بتوقيت المناسب. قتل. هذا مين اجى هذا؟ افتح افتح افتح. اوه حرام ون. حرام كانت فيه. حرام. أنا هسه مطلوب مني أفوز بال SMG هذا. لا nice والله. كيف أنا معاك؟ كيف؟ ريح شوي ها. كيف؟ حبيبي مشان الله الكريم. والله شو مقبل. أنا ليش حشريني معاكم؟ المفروض إنه وراي ناس يعني، هيك المفروض. هذا ضيع مسكينة. أخذ معي موارد بس. أنا مسكين، أنا مسكين. كيف مش فيا؟ هاي اورورا، هاي العبة لازم نشيلها. اورورا العبة لازم نشيلها. شالها كفو، شال اورا. وينه؟ عسكر. ما نشد الخلاط مشكلة. هدي هدي. ليش حشرت حالي هيك أنا؟ الناس مواجهة دايما. Eyes in the sky, gazing far. يا الله يا جماعة، والله طولت بالتحدي. يا جماعة هو noob بس اسلحته بتخوف. معاه SCAR، مع ال SMG الخلاط، هذا ال shotgun الخلاط، ال SMG الازرق. والله GG، الحمد لله. بس شباب وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى يكون الفيديو عجبكم والتحدي عجبكم. إذا عندكم تحديات في فورتنايت حابين إني أجربها، اكتبوا لي تحت في التعليقات، وبس ما تكونش أسطورية يعني، تحديات على قدي. وبس أتمنى إنكم استمتعتوا، مع السلامة.